ضفاف والهدوء. لا تقترف، أنا لا أريد أحد، وحقا لا أريد الآن من يؤذي هدوئي بالملامة والعتب، إذ لا إجابة تنتظر. إن شئت فابق أو ارتحل، دع عنك أسئلة بلا جدوى فإني أبتسم. ما أقصر الجمل المريحة، أنت في عينيك تفسيري لنفسي واختفائي فيك بين الليل والزنباق. ألا إني أحلق خلف نفسي باعثا وهج البقاء بلا قلق. ولنبقى في هذا المكان، لنا المكان ولفضاؤك عاليا، ومعي السماء، فلا تسلني ما الذي أبغيه من هذه الرسالة. وأحب فيك جمالك الماضي إلى أغوار ذائقتي وقلبي، وأنسى أنني فيك اعترفت بكل ما يفضي إلى هذا الهدوء، إلى التغني بالسلام على الضفاف الواسعة.